ممنوع تكون. هذه الدواره ما تحطش برا parce que علاش؟ أولا. نعم. ما تنحطش برا. إيه، انت راك حاطها برا. كاين، شوف واش راك تشوف، واش كاين؟ les piétons اللي مشوا. واش كاين؟ كاين الغبار، كاين تلوثات هكذا. هذا c'est un danger consommateur. حنا جينا هنا باش نحميو المستهلك. انت من الفوق ما تزيدش دير هكذاك. ما كاينش. عطيناك شحال من خطره تعليمات، شحال من خطره نجيو هنا للقصاب ونوريوكم نفهموكم، مازال تعاودوا نفس. واحد يحترم شروط النظافه، يحترم لازم الشهادة الطبية تاع المستخدمين تاع العمال. لازم ديك راك تكون. بالصحة الجيده. كي تمس الماكله، كي تمس هذا اللحم، تقدر contaminer ولا لا؟ لا، هذه مخالفة عدم احترام شروط النظافة معليش. والحفظ. وهنا ثاني. ارواح. جوزي جوزي. شد، ارواح شد هنا. هاني شاد. هذه هي. هذه هي ما تندرش هنا. شوف هنايا هي عاسيه، شوف هي عاسيه، هي عاسيه، ما تزيدش تحط هنا داخل ال congélateur، هذه ممنوع. انت راه في الكاميرا. هم شوف، انا عندي في الدار ولا ها واش انا خدامين يا اخي الكريم. اخدم الله يعاونك. هذه ممنوع. اخدم الله احترم يعاونك. شروط الحفظ. هنا ما راكش محترم. شوف هذه هي. شوف هذه واش هذه دير؟ المصرانة، هذه المصرانة. المركز. لا لا، تاع الدوار هذه باينة، عين دوار. الدواره هذه علاه ما خرجناش برا تتباع؟ راك لا، هاني كي راك سلك هذو تخزن فيها ولا؟ لا، كيف راك نخزن؟ تخزن خزنها فيها. هنا. هو هذه واش؟ خزنها هذيك les pommes والريه. وين راه ال certificat vétérinaire؟ وين راه؟ انا في الكاميو قلت لك. واش راه في الكاميون؟ ما تديش في الكاميون، لا لا. يزيد يجيب باع لك السلعة. حاجه، باع لك حاجة جديدة في نهارها تجيبها وتحطها هنا. هذه كي في تجي نهارها تعاودها وانا حاطها هنا، ايه. الاخ الكريم، من فضلك، قلت لك كي تذبح تروح l'abattoir وتجيب السلعة لازم le certificat. هكذا. شهادة البيطريه. ماشي مشكل. لازم نخليها هنا، ما نخليهاش في الكاميون. خليها هنا، يجيو الرقابة يسيبوها هنا. خلاص. دوك انا ما عندكش. ماشي مشكل. انت تسوق طوموبيل بلا permis؟ لا لا. صبر. لا. انت لا. راك مخالف القانون. لا لا، راني مخالف. خلاص. مستعرف، فهمتني؟ هادو التعليمات من الفوق. Le certificat يكون هنا. شهادة البيطريه يكون عندك. لازم، هكذا. لازم. كي تجيو مصالح تاع الرقابة نسيبوها هنا. نسيبوه هنا. ماشي بليك مشكل. تثبت بليك هذه الهيشه هذه اللي انذبحت ماهيش مريضه. voilà. فهمتني؟ إيه. هكذا غير معروف المصدر منين صحيح. جبتها، شفتها deuxième main وين على بالي منين جبتها. صحيح، إيه. هكذا الاخ. إيه، هذه لازم تحترم شروط الحفظ خلاص. والنقيه. شوف. أو منقية هذه. لا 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 لا. لا، شوف شوف. منقية هذيك على soudure. la soudure ما تديرش هكذاك هنايا. لا، لا، هذيك ممنوع. ما تقطع مع المواد الاولية، مع مواد غذائية، ممنوع. ايه. ها وهذه واش دير هنا؟ هذا la soudure هذه. هذه هذه كاين بها برك. كاين بها. هذه ثاني، شوف هذه موسخه، هذه ثاني تلوث بها. نحية. نحي. نحي. هكذا. نحي. الحوايج هذو يا نحي كلش من هنايا، نحي كلش. شوفوا اروع. هذه واش هذه؟ وراه اسمح لي، شحال نخدموا به، نبيعوه للناس يسحقوه. كيف يعاونوا به الدواره. واش سبحان دير به انت؟ علاش؟ نبيعوا، كيف ما نبيعوش؟ منين جبته؟ منين جبته؟ من يجي مع الدواره تاعو هذا. مازال منين من يجي الدواره؟ شحال؟ إيه. عندك وثائق؟ مع الدواره، مع الدواره. تاع الوثائق من داخل الكاميون؟ اه، في الكاميون. ايوا. آه، في الكاميون. هذا راك مخالف القانون. راني مخالف ممنوع. القانون. هذه هي تحجز، هذا تتلف. هذا. احنا رانا هنا نحميو المستهلك. هكذا الاخ. ماشي مشكل. صح. ماشي مشكل. صح. خلاص. احترم شروط النظافه. خلاص. هكذا الاخ. ما كان. ولبس هذا، تقول هذا لبس. هاي طبلية، هاني لابس هذه طبلية. شوف هي هاي، البس شوية تكون ها، هاي الله يبارك. طبلية حمراء وبيضاء على حساب المحل. إيه. على حساب نحي- المحل. نحي، ها. او نحي- اشور. هذه ماشي او بلاصة. اشور شوف. هذه. نحي ماشي هذه بلاصة. ماناش لابسينها. وال certificat، طب ال certificat تاع الطبيب اللي تجوزت عندك؟ تاع لا غير. وراك بالك تاع راك مريض. الصدر. تاع الصدر، بالك راك oui. تعرف بالك راك مريض. لا غير نسيتها. هذا راني نهضر معاك. هذيك تقدر نسيتها. لا غير لا نسيتها. نسيتها. لا لا، هذه مخالفه. مخالفة. سوا سوا. ايه، سوا سوا. عدم وجود شهادة طبية اللي تثبت بك انك تتمتعون بالصحة الجيدة اثناء تداولكم المواد الغذائية. إيه. قانون يقول هكذا. قانون. قانون يقول. احترم القانون. نحترم القانون. هكذا الاخ. لازم. انت راك مخالف القانون. او لا، شوية. لا لا. شوية شوية. بزاف، لا لا. شوية شوية. هكذا. أي نعم. لازم تاخذ بعين الاعتبار كاع إن شاء الله. واش عطينا ان شاء الله. النصائح. ماشي مشكل. هكذا الاخ ماشي الكريم. مشكل، إيه. دوك يستدعيوك لمديريه التجارة عندنا. ما كاش مشكل. ويديروا لك محضر متابعه قضائية على المخالفات تاع نحضروا ان شاء الله، ماشي مشكل. هكذا. ماشي مشكل. شكرا. نحضر. شكرا. هاي السلام، لا بس واش نهضر، ما لا لا، لا بس، هم يخدموا في خدمتهم وما كان حتى مشكل هنا. ما في هذه الساعة ما كان حتى مشكل. انا الناس هم يخدموا في خدمتهم، الدولة تاع الضرائب، تاع الحمايه، تاع كذا، تاع الامن، كلش راهو حاضر، لا بس، نشكرهم على كل حال. شو هو الاجراءات اللي تتبعوها؟ ما على باليش واش دوك هما يتبعوا القانون تاعهم، انا مانيش عارف الاجراءات، انا نخدم la boucherie، هما يخدموا خدمتهم. تهضروا وش شوف، احنا عينا المخالفات اللي عندك. يعني الشروط، عدم احترام شروط النظافة وعدم احترام شروط الحفظ. هكذا. عندك هذه المخالفتين، هذو يا اساسيتين لازم تحترمهم. هكذا، والشهادة الطبية تاع المستخدمين، ولا عندك خدامين ولا انت ليك، انت راك وحدك، شوف طبيب ليك، يعني راك بالصحه، تتمتع بالصحة الجيده. إن شاء الله. باش كي تمس تكون لاباس به. ما تمرض حتى واحد معك. الحاجة هكذا. تتكل، إيه. ودوكا الاستدعاء يخليوك مفتشين هنا، تجي عندنا المكتب. مشكل. يديروا لك محضر متابعه قضائية على المخالفة اللي نسبناها لك. إن شاء راك مستعرف يا اخي؟ أنا مستعرف بها، إن شاء الله. بارك الله فيك، وما تزيدش تعاود، ما تزيدش. إن شاء الله لازم ما نعاودوهاش. تحترم شوية هكذا. ما نعاودوهاش ان شاء الله الله. يسلمك مدام، تفضلي، شكرا. اجراءات تاخذوها؟ الاجراء ناخذوها عنده، نديروا له محضر متابعه قضائيه، يعني محضر يجوز لدار الشرع ويخلص غرامات. خلاص. هكذا. ماشي مشكل. الله يسلمك. زوامبيه، زوامبيه كيفاه؟ جمل. وانت زايد la date؟ يوم الاربعاء رانا في 2. 18. صايمين. 18 مارس 2020.